بسم الله الرحمن الرحيم. معاكم مستر محمود. هنبدأ في حل قطعة comprehension. طبعا حل قطعة comprehension ما بيتمش كده haphazardly بطريقة اعتباطية كده وخلاص، لا، ليها خطوات معينة. الخطوات دي أنا شرحتها في فيديو سابق، هنلاقي تحت في الوصف. طبعا أنا هبدأ في أول حاجة في قراءة الأسئلة قبل ما أبدأ في قراءة القطعة نفسها. Number 1. In a global market space, local companies can compete with big ones. يعني الشركات المحلية تقدر تنافس مع الشركات العالمية اللي هي الكبيرة. أو local companies sell cheaper products. الشركات المحلية ممكن تبيع منتجات أرخص، ولا big companies sell cheaper products، ولا الشركات الكبرى العالمية ممكن تبيع منتجات بشكل أرخص، ولا both big and local companies sell cheap products. Number 2. طبعا دي أسئلة choice، اختيار من متعدد. A suitable title for the passage would be، يعني عنوان مناسب للقطعة اللي فوق دي اللي بتتكلم عن globalization ممكن يكون ايه؟ The arguments about globalization، الجدل حول العولمة، ولا disadvantages of globalization، يعني عيوب العولمة، وعكسها طبعا advantages of globalization يعني مزايا العولمة، ولا rejection of globalization يعني رفض ايه العولمة. Number 3. Why do some people support globalization؟ ليه ناس كتيرة بتدعم وتساند العولمة؟ For it's a complicated issue، علشان هو موضوع معقد، ولا for it has pros and cons لأن ليه مزايا وعيوب، ولا for it facilitates communication لأنه بيسهل التواصل أو الاتصال. دي for it harms smaller companies لأنه هو بيضر الشركات الأصغر. Number 4. Supporters say that globalization will spread، يعني الداعمين للعولمة بيقولوا إن العولمة دي تنتشر in developing countries. عندنا A will spread إيه؟ تنشر إيه بقى؟ هتنشر إيه؟ هتنشر unemployment and poverty يعني البطالة والفقر، ولا democracy and rights، democracy اللي الديمقراطية، rights والحقوق، ولا alienation and isolation، طبعا العزل والغرابة. جاية من عندنا alien ممكن معناها مخلوق فضائي أو حاجة غريبة كصفة يعني. ولا dictatorship and ignorance اللي هو الديكتاتورية، أو ignorance اللي هو الجهل. Number 5. Supporters think that globalization made people، الداعمي طبعا العولمة يظن ان العولمة ديت ممكن تخلي الناس ايه؟ aggressive يعني عدوانيين، tolerant يعني متسامحين. خلي بالنا tolerant يعني متسامح. عندنا terrorist يعني ارهابي، terrorism اللي هو الارهاب عشان ما نلخبطش منهم. طبعا انا tourist يعني سائح، tourism اللي هي السياحة. يعني هنا tolerant معناها متسامح. عندنا perplexed يعني وارد قلقانين كده، anxious، وعندنا برضو complicated يعني معقد. طيب number 6. The word influx means، كلمة influx معناها ايه؟ طبعا انا مش هقول معناها، انت من خلال الباسج هتعرف تحدد معناها. flow يعني تدفق، يعني a lot of يعني كثرة وفرة، تدفق من حاجات. ولا restriction يعني تجرد، يعني يتجرد من حاجة. ولا criticism نقد، ولا hardship اللي هي الصعوبة. طب هنا B النوع الثاني من الأسئلة. answer the following questions. عندنا why do many people consider globalization a threat؟ ليه ناس كتيرة تعتبر العولمة ده تهديد؟ Number 8. according to the passage أو according to globalization supporters، طبقا لداعمي العولمة، how will competition between companies أو countries benefit، يعني إزاي المنافسات ما بين الدول هتبقى إيه بفايدة. Why do big companies benefit from globalization more than small ones؟ ليه الشركات الكبيرة هتستفيد من العولمة أكثر من الشركات الصغيرة؟ Number 10 and the last question. Are you for or against a global culture؟ Why؟ ليه هل أنت من داعمي أو ضد، يعني هل أنت مع أو ضد global culture اللي هي الثقافة العالمية؟ and why؟ وليه؟ طبعا الأسئلة دي كلها اتكونت في دماغك انت كده في يعني سيل من الأسئلة عايز إجابة ليها. وانس انك انت هتقرأ الباسج من جديد تمام كده، هتلاقي نفسك عقلك الباطن بيحاول يجاوب الأسئلة دي. طب لو أنا عرفت سؤال منهم أنزل أجاوبه يا مستر؟ لا، ما تنزلش، اقرأ الباسج على بعضها،
لأن ممكن تلاقي إجابة مختلفة تحت أو تدعم فكرة أنت ما كنتش فاهمها، وربنا ييسر كل حال. نبدأ بقى. طبعا أنت هتقرأ إزاي؟ هتقرأ الكومبريهنشن قدامك وهتحاول تترجم جملة جملة وحاول تفهمها. طب يا مستر في ممكن كلمات صعبة، ده أكيد ومنطقيا، لأن أكيد قطعة الفهم دي لازم فيها كلمات صعبة أنت ما تعرفهاش، بس طبعا أنا هترجم لك كله وأفهمك واحدة واحدة. تمام؟ انت طب لو كلمة مثلا مش عارفها ممكن تأثر تحت في الإجابة؟ لا، مش ممكن تأثر خالص إطلاقا، وأنا شرحت ده كله فين؟ في الفيديو السابق اللي هو فيما يخص إيه؟ إزاي تحل قطعة الكومبريهنشن. globalization is a complicated issue، يعني العولمة ده موضوع معقد. it has pros and cons، له مزايا وعيوب. supporters of globalization، داعمي العولمة، argue that it has the potential to make this world a better place to live in and solve some problems like unemployment and poverty. طبعا هنا داعمي العولمة بيجادلوا أو بيقولوا إن ليها دور أساسي ورئيسي، او احتماليه ان potential يعني احتماليه ان العولمه دي تخلي العالم ده كله a better place، مكان افضل انك تعيش فيه وتحل المشاكل solve problems، تحل مشاكل زي ايه؟ زي البطاله والفقر. طيب they expect free trade to reduce barriers between nations and competitions between countries to drive prices down. بقول لك ان يتوقعوا ان التجاره الحره طبعا هتقلل الباريرز اللي هي معناها العوائق او الحدود ما بين الايه الدول والامم، وهتبقى في منافسات ما بين الايه الدول انها تقلل الاسعار. تمام. They say globalization provides poor countries with the chance to develop economically and by spreading prosperity creates the condition in which democracy and respect for human rights may flourish. طبعا هنا هما بيقولوا ان العولمة they say globalization بيقولوا ان ايه ممكن تزود الدول الفقيرة اللي هي دول العالم الثالث the third world countries، هتزودها بيه بالظبط بالفرصة انها تطور اقتصادها، ممكن تطور اقتصاديا وبرضو نشر الايه prosperity اللي هي التقدم والرقي والازدهار. طبعا ده creates the condition in which democracy، ده طبعا حاجة ده تخلق من نوع الديمقراطية and respect for human rights، واحترام ايه احترام حقوق الإنسان اللي هي ممكن إيه تزدهر. There is now a worldwide market for companies and consumers who have access to products of different countries. هم بيقولوا السوق العالمية ديت للشركات والمستهلكين دي have to access to products different، يعني بتلاقي منتجات كده في مختلف دول العالم. There is more influx، هو تحت طالب منك ايه بقى في influx؟ فانت دلوقتي كلمة لونها مختلف، فانت اكيد او ممكن تبقى في الامتحان لونها bold يعني غامق شوية كده زيادة كده، انت تفهم تركز قوي على الجملة دي او الكلمة دي لانه هيطلب منك معناها. انت influx انا لو سألتك معناها دلوقتي انت هتقول انا مش عارف، طب اقرا الجملة اللي قدامك ممكن تستنتج معناها، وده اللي طالبه منك تحت، فده بيخلي عندك وعي اكتر في القراية. There is more influx of information between countries، في كتير influx of information يعني معلومات ايه بين الدول. ده احنا بيتكلم عن supporters of globalization يعني داعمي ايه العولمة، فاكيد هيقول لك في معلومات كتيرة ولا معلومات قليلة، فانت كده هتفهم ان في معلومات كتيرة ما بين الكونتريز في حالة العولمة. يبقى influx يعني معناها a lot of، ده اللي فهمناه. طب ممكن تقول لي يا مستر في التشايس تحت مش موجودة كلمة a lot of، ممكن تجيب اللي يساويها في المعنى. تمام، وهنفهم الكلام ده في الإجابة. There is culture intermingling. culture intermingling يعني خلط أو مزج في الثقافات. تمام، تبادل الثقافات كده وتعرف ثقافتي وثقافتك ونفهم بعض، وده كله بيساعد على إيه؟ على التقدم والازدهار. ده كل ده من وجهة نظر مين؟ supporters of globalization اللي هم داعمي العولمة. There is culture intermingling and each country is learning more about other countries أو cultures. كل دولة تعرف عن ثقافة الدولة الأخرى كتير طبعا. Socially we have become more open، أصبحنا اجتماعيا طبعا هنبدأ أكثر انفتاحية. and tolerant ومتسامحين toward each other ناحية بعضنا. خلي بالنا في عندنا tolerant يعني متسامح، في عندنا terrorist يعني إرهابي، terrorism اللي هو الإرهاب نفسه. towards each other
and people who live in the other part of the world are not considered aliens. يعني نبقى كده tolerant وopen، متسامحين ومتعارفين مع بعض. وطبعا الناس اللي عايشة في العالم الآخر، يعني أقصد ال other parts of the world، مش العالم الآخر يعني الأجزاء الأخرى من العالم، مثلا زي احنا مثلا موجودين في مصر، هم مثلا موجود فين في أمريكا أو إنجلترا، فدول بالنسبة لنا aliens، ناس غريبة، تمام. foreigners are not considered aliens. في الحالة دي لما تبقى في globalization عولمة، هم بالنسبة لنا مش aliens، ما بيكونوش شخصيات غريبة. however، طبعا however كده احنا كده فهمنا ان اللي جاي احنا قلنا supporters of globalization، دول اللي شايفين في بروز، في advantages، مزايا. انت كده اشرح لنفسك في سرك يعني كباسج زي كده، بحيث لما تعرف تجاوب تحت تبقى عن ادراك وفهم. طب however globalization is seen as a threat. طبعا هنا ترى العولمة كتهديد by increasing number of people، طبعا انها تزيد اعداد الناس، طبعا زيادة الكثافة السكانية دي مشكلة في حد ذاتها. They feel that globalization is growing as consumers are not given a choice. طبعا هنا العولمة ديت نموها ديت كمستهلكين يعني بتدي كده ما يبقاش قدامك خيار. وطبعا دايما لما بيبقى عندك تعدد المنتج اللي هو قدامك او الاشياء الموجودة قدامك، ده بيصعب عليك الخيار، مش بيسهله يعني، فاهمني؟ They worry about the effect globalization will have on the culture of individual countries. طبعا هم قلقانين على تأثير العولمة ديت في ثقافة الدول. طبعا كل دولة احنا اتفقنا ان هتبقى في culture intermingling، يعني خلط ومزج في الثقافات، فكده ايه اصبحت الثقافة الدولة الواحدة في حالة قلق، تمام. طبعا في السيتيز والتاونز، مش الكونتريز بس، لا وكمان السيتيز اند تاونز. سيتيز اللي المدن الكبيره، والتاونز المدن الصغيره. moreover، علاوه على ذلك in a global market the bigger companies، دي بقى من العيوب اللي هم شايفينها في السوق العالميه بقى. the bigger companies have more money to expand and advertise، يعني الشركات الكبيره بيكون عليها فلوس كتير وتضخم مالي كتير في ان هي تعلن وتوسع نفسها. طيب على الصعيد الآخر and they can also make and sell their products cheaply، يقدروا بقى طالما هو وسع في إنتاجه، بدل ما هينتج مثلا 1,000,000 وحدة من أي منتج، هينتج 10 ملايين، فده كده إيه، هو عنده مال بينتج أكتر، فخلى السلعة بتاعته أرخص. طب مين هيتضرر في الحالة دي؟ اللي هي الشركات الأقل، تمام. the result is that people stop buying from the smaller local companies. في الحالة ديت ان النتيجه الناس هتبطل انها تشتري من الشركات المحليه، لانها بتكون ارخص. يعني تخيل مثلا مصنع الشوكولات بينتج 1,000,000 وحده، فكلفته 1,000,000 جنيه. لا معاها بقى شركه بقى عالميه كبيره مثلا معاها 100 مليون، فانتجت 100 مليون وحده، فالتكلفه هتقل، صح كده؟ فهتبيع بسعر ارخص. طب وبالنسبه لشركه صغيره مش هتعرف تبيع، لان ايه، هيكون المنتج بتاعها اقل، فهتضطر التكلفه تبقى اعلى. فانت قدامك منتج ب10 جنيه ومنتج ب9 جنيه، على طول هتروح ايه للارخص. Some people might see that global culture as a good thing as it brings people together and means that we have cheap food. طب ممكن ناس كتيرة شايفة ان الثقافة العالمية ديت كشيء كويس، تمام. ليه بقى؟ لانه it bring people together، يعني بيجمع الناس مع بعض، and we have cheap food، وطعم أرخص وأقل في السعر. in addition، بالإضافة إلى إيه، you can travel, eat and shop easily، ممكن تسافر، تاكل، تتسوق كمان إيه بسهولة. shop هنا جاي كverb معناها يتسوق، ممكن نستخدمها كnoun معناها محل. unfortunately، لسوء الحظ يعني، many cities now have exactly the same shops that they sell exactly the same products. لسوء الحظ بقى في مدن كتيرة عندها بالضبط كده ايه نفس المحلات. هنا شوب جاي معنا محل اللي بتبيع نفس الايه المنتج. It can be difficult to come across any small local shops at all. صعب جدا انك انت ممكن تصادف او تقابل ايه محلات محلية صغيرة، تمام. The question is، السؤال بقى، will the world become less interesting when all the people wear the same clothes؟ هل هيبقى العالم كده
رخم كده او اقل استمتاع لما الناس كلها بتلبس نفس اللبس، eat the same food، تاكل نفس الاكل، and speak the same language، ويتكلموا نفس اللغة. طبعا ده بيتكلموا في حالة ان هي في culture mingling، وان مفيش barriers، مفيش حدود، فكل حاجة تبقى مشتركة. يعني زي مثلا عندنا هنا ثقافة الشعب المصري كلها واحدة، لان احنا داخل اطار واحد، في barriers، في حدود بيننا وبين دولة تانية. لا، هو قال لك بقى تخيل بقى مفيش حدود دي، هل كلنا العالم كله هيتكلم لغة واحدة؟ فهل الحاجة دي هتخلي العالم ده كده less interesting؟ طيب نبدأ بقى في حل الأسئلة بتاعتنا. طبعا انت قبل ما انت قريت كده وشرحت لنفسك زي ما انا بشرح بالظبط، بس بتشرح ايه في سرك، تمام؟ لازم تبقى ايه، كأنك بتعمل نفسك كأنك تيتشر بتاع نفسك. طيب بعد كده هتقرا الباسج مرة تانية كده قراءة عابرة بعينيك، وتحاول تفهمها برضو كمجمل تاني. ولو حسيت انها لسه محتاج تقرا تاني، اقرا مرتين تاني 3 عادي، هيبقى في عندك وقت. طيب نبدأ نحل بقى. in a global market، يعني في السوق العالمية. ايه بقى في السوق العالمية؟ local companies can compete with big ones، يعني الشركات المحلية ممكن تنافس الشركات العالمية او الكبيرة. big companies sell cheaper products، في الشركات الكبيرة هتبيع منتج أرخص. ولا local companies sell cheaper products، ولا الشركات المحلية هتبيع منتج أقل أو أرخص في الثمن. ولا both big and local companies sell cheaper products، ولا هما الاثنين هيبيعوا منتجات رخيصة. طبعا عندك بي ودي مستبعدين نهائيا. عندك local companies can compete with big ones، ولا big companies sell cheaper products. هو هتبقى competition، منافسة، بس هتبقى المنافسة ما بين البيج وانز لللوكال كامبانيز. يعني ما ده بنتكلم احنا في السوق العالمية، فأكيد البيج كامبانيز sell cheaper products. الشركات طبعا لما تبقى في ثقافة، احنا اتكلمنا في النقطة ديت، لما في عندنا culture mingling، وفي حالة الجلوباليزيشنز السبورترز بيقولوا، او اللي هم شايفين ان هم من مساوئها ان البيج كامبانيز sell cheaper products، هتبقى عندها قدرة مال اكتر في انها تعمل منتجات اكتر زي ما اتفقنا. وفي الحالة دي هتبيع منتجات اقل. في الحالة دي هيضر مين بقى؟ الشركات الاصغر. يبقى هنا big companies sell cheaper products. طب هنرجع للباسج نفسها. طبعا انت كل ما تجاوب اجابة زي كده اعمل سبورت لنفسك. ليه انا اخترت دي؟ اعمل بروف كده، دليل. بص اهي. in a global market the bigger companies have more money to expand and advertise, and they can also make and sell their products cheaply. Number 2, a suitable title for the passage would be، عنوان مناسب للقطعة اللي قدامك: The arguments about globalization، الجدل حوالين العولمة، ولا disadvantages، ولا advantages، ولا rejection of globalization. احنا اتكلمنا عن pros and cons of globalization، يعني مزايا وعيوب. يعني عندك هنا مزايا وعيوب مش هينفعوا، يعني عندك بي وسي استبعدهم نهائيا. ليه بقى؟ لانك انت لو حطهم الاثنين advantages او advantages، ده ممكن يبقى محتمل انه يكون عنوان للباسج، لكن حطينا كل واحدة على حدة مش هتنفع. طب rejection، رفض، لا، ما هو في supporters، في داعمين ليها. يبقى عندك هنا the arguments about globalization. the arguments يعني الجدل حوالينها، يعني المزايا وايه وعيوب الايه، العولمة. اوكي. طبعا دي مش موجودة بالنص في الباسج، دي من خلال فهمك. Number 3، why do some people support globalization؟ ليه ناس كتيرة بتدعم العولمة؟ for it has a complicated issue، لأنها موضوع معقد. ولا for it has pros and cons، لأنها ليها مزايا وعيوب. ولا for it facilitates communication، ولا إنها بتسهل التواصل. ولا for it harms smaller companies، ولا إنها بتضر الشركات الإيه الصغيرة. طبعا أكيد اللي بيدعموها مش شايفين إنها ليها مزايا وعيوب، شايفين إن هي إيه، كلها مزايا في بعضها. لأن هي كده يبقى هنقول إيه for it facilitates communication، لأنها إيه بتدعم الإيه أو تسهل التواصل. Number 4، supporters say that globalization will spread، داعمي العولمة دول بيقول إنها هتنتشر إيه in developing countries. طبعا هنا هتنشر إيه، هتنشر إيه بالظبط في طبعا داعمينها، فأكيد مش هيقول حاجة نيجاتيف. unemployment and poverty، ولا alienation and isolation، ولا democracy and rights، ولا dictatorship and ignorance. طبعا دول كلهم حاجات سلبية، فهم بيدعموها، فأكيد هتنشر إيه democracy and rights، يعني تنشر الحقوق والإيه
والديمقراطية. الديمقراطية اللي هي تبقى كده حياة عادلة كريمة. Number 5. Supporters think that globalization made people داعمي العولمة بيقولوا ان خلت الناس ايه بقى؟ aggressive عدوانيين، ولا tolerant متسامحين، ولا perplexed اللي هو قلنا وارد يعني قلقانين، ولا complicated. انا اعتذر ان انا ترجمت tolerant في الاول خالص ان هي جايه من ارهاب وكده. لا، هنا tolerant يعني متسامحين. طبعا هم شايفين العولمة دي ايه هتخليهم tolerant متسامحين. اوكي. Number 6. The word influx means. كلمة influx معناها ايه؟ لو تلاحظ كده نرجع تاني للباسج، قلنا هنا ايه مكتوب؟ There is more influx of information between companies. influx يعني more. طبعا احنا بنتكلم عن السبورترز اللي هم داعمي مين؟ العولمة. شايفين ان في تدفق من المعلومات بين الدول، تدفق يعني كثير من. طيب ننزل بقى للسؤال تحت هنا. The word influx means معناها ايه؟ flow يعني تدفق، ولا restriction رفض او سوري تجرد، ولا criticism نقد، ولا hardship. طبعا قلنا معناها ايه؟ تدفق flow. اوكي. طيب نخش بقى على اسئله اللي هي ايه الاجابات الطويله. Answer the following questions. Number 7. Why do many people consider globalization a threat? ليه ناس كتيره بتعتبر ان العولمه دي تهديد؟ ارجع بقى للباسج نفسها هتلاقي دي كده بالنص اهي. However, globalization is seen as a threat by increasing the number of people. They feel that globalization is growing as consumers are not given a choice. They worry about the effect globalization will have. تأثير العولمة على ثقافة ايه الشعوب الفردية او ثقافة الشعوب كده. cities المدن and towns. ده كده شايفين ان هي ايه شايفين ان هي تأثيرها السلبي على ثقافة الشعب. تمام. ده هم شايفينها تهديد عشان كده. بس مش بس كده، لا برضو تمام ان البيجر كامبانيز دي هتطغو وهتعمل منتجات cheaper. تمام، ارخص. فده هيضر مين؟ اللوكال كامبانيز. طب يا مستر انا هكتب الباسج دي كلها، الحتة دي كلها. والله لو كتبتها مش غلط، صحيح. طب ممكن اختصرها؟ ممكن تختصرها. طب هنا احنا ممكن نختصرها ايه؟ احنا اتفقنا ان ليها ايه تأثير سيء على مين؟ على الثقافة. تمام. يبقى ممكن it harms the culture of individual countries, cities and towns. طب وايه كمان؟ طبعا هنا هتضعف من قيمة الشركات المحلية local companies. يبقى هنا it weakens the local companies. يبقى هنا because it affects culture badly أثر على الثقافة بشكل سيء and weakens small companies. بكرر تاني. طب انا ممكن اكتب الاجابه كلها يا مستر اللي هم الاربع خمس سطور؟ عادي جدا. عايز تختصرهم زي ما انا اختصرتهم كده تمام برضو قشطه. Number 8. According to globalization supporters. طبعا بناء على مين؟ داعمي او طبقا لداعمي العولمه. How will competition between countries benefit؟ يعني المنافسه ما بين الدول ازاي هتبقى مربحه او هتبقى ليها فايده؟ طبعا هنرجع للباسج هندعم الاجابه بتاعتنا. احنا هم شايفين انها فايده لان هي اكيد هتنزل الاسعار. طبعا هتخلي في منافسه. ففي الحاله دي طبعا طالما في منافسه ما بين تجاره وتجاره هتلاقي في حد فيهم بيحاول يقلل الاسعار بتاعته في التجاره بتاعته. So some people might see the global culture as a good thing. شايفينها ليه بقى حاجه كويسه؟ benefit ليها فايده as it brings people together and means that we have cheap food. In addition, you can travel, eat and shop easily. ممكن تكتب دي او ممكن تكون تكتب اللي هو ايه اللي انت فاهمه على اسمها ايه that it drives the prices down. يعني it drives the prices down يعني بتنزل من الاسعار. يبقى نقول هنا it will drive prices down. Number 9. Why do big companies benefit from a globalization more than the smaller ones؟ ليه الشركات الكبيرة هتستفاد من العولمة أكثر من الشركات الإيه؟ الصغيرة؟ هنرجع طبعا للباسج فوق هنحاول نجيب إجابتنا. إحنا اتكلمنا عن الفايدة إن البيجر كامبانيز أهي هتبقى عندها فلوس كتيرة to more money to expand and advertise. تكون عندها فلوس كتيرة توسع من شركاتها وتستفيد وتخلي أسعارها إيه؟ صغيرة. ممكن تعمل كابو بيست للكلام ده وبالنص كده زي ما هو. طبعا لما بتكون عندها منتجات كتيرة هتبيع بأسعار أرخص.
تمام. في الحالة ديت الكامبانيز الكبيرة هي المستفيدة أكتر من الإيه؟ من اللوكال كامبانيز. يبقى هنا bigger companies have more money to expand and advertise and they can make and sell their products cheaply. So people stop buying from the smaller companies. النتيجة بقى الناس إيه؟ هتشتري من smaller ones. فهنا المقارنة ما بين ال bigger countries وال smaller ones. And the last question, are you for or against a global culture and why? هل أنت مع أو ضد العولمة؟ طبعا ده open question، ده براحتك. أنت مع هتقول لي، ضد هتقول لي. الإجابتين صحيحين بالمرة. طبعا أنا هبقى ضد. ليه بقى؟ لأن احنا اتكلمنا إن في حالة الجلوبلايزيشن، في حالة العولمة، هيبقى الورلد هيبقى less interesting على إنه نفس اللانجوج، نفس الفود، كل حاجة. فأنا بالنسبة لي I'm against the global culture as it makes the world less interesting. وبكده نكون انتهينا من حل هذه القطعة. وفقكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.